صباح النور، صباح الخير الناس الكل. انا توا كملت وصلت صغار المدرسة وماشية خطوة خطوة باش نخلط للافو كيف العاده. اليوم الصباح عندنا اتوليي نتاع بقلاوه تركيه على يد امراة كبيرة تركيه باش تعلمنا كيفاش نعمل البقلاوه التركيه. باهي، اول حاجة تبارتاجيو الفيديو، تعملوا j'aime وتحطوا les commentaires وبارتاجيو وبارتاجيو وانفيتيو صحابكم يا شعب. نحب نوصل ل 150 فيسع فيسع. نستاهل نستاهل quand même نوصل 150 فيسع فيسع. يلا، اول حاجة نوريكم البلاصة ونتعديو طول ل l'atelier. وجه اخر من الحومه. هذا نهر صغير، اما مازال ما فيش برشا ماء على خاطر مازلت الدنيا ما مطرتش بالباهي. وهذه الغابة عاد هذه تعرفوها عاد، normalement شفتوا فيديو البسكليت، حاوسنا فيها بالبسكليت. شوفوا، ça c'est la beauté de la nature. ها هي، voilà، احنا توا في ال parc نتاع الحومة. هذاك تراب، الشيخة تراب، حاسيلو شبعة تراب، يحبوا ياسر التراب الصغار، وهنا يشجعوهم باش يلعبوا بالتراب. هاك اللعبة العجيبة اللي تحبها قميرة وبيا. voilà، زحليقات ودنيا ambiance، زحليقات ودنيا و ambiance، حاسيلو ما نحكي لكمش. شوفي، يقول لك هذه على الصباح داخله تصور في ال parc، ايش بها المراة هذيا؟ به، يلا نمشيو باش نبداو l'atelier نتاع البقلاوه. زوز اثنين بيضات، هذايا كاس 250 مليلتر ماء، وهذوما كعبتين عظم مع بعضهم، كاس 250 مليلتر ماء وكعبتين عظم، ونخلطوهم مع بعضهم. هاي Salz، مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة ملح، اي وهكا شوية قارص، نعصر هكا عصرة قارص. هذايا الخليط اللي تشوفوا فيه قدامكم، خلطت نجري جري. Das ist meine Walnüsse. Meine هذايا الحشو، شنو فيها؟ قلها. ايش اسمها؟ زوزة. زوزة، باه، جوزة، زوزة. احنا نقولوا جوزة. زوزة آه. عين جمل. اي. عين جمل، باه، وشنو اخر معاها؟ سكر. بس. وشوية سكر، معناها زوزه وسكر، معاها زيت، معاها ما ورد لحد شاي، زوزه وسكر كها. Nein. Nein. Wasser nicht, nur Zucker. عين عين زوزه وسكر اكاها. بسم الله، وهنا باش نزيدوا الفارينه. بسم الله، صبت رطل فرينه. Vielleicht halbes Kilo, vielleicht, aber ich gucke mal. Half، 500 غرام halb فرينه، وباش نتبعوها، ها نتبعوها ونشوفوا العجينة كيفاش. زيد زيد، مازالت حتى تشرب. Jetzt reicht. هذه البقلاوه التركيه، هاي يا جماعه، scoop scoop، البقلاوه التركية من ايدي تركيه. هاي Frau خديجه، قل لها منين انت من تركيا؟ Istanbul. اسطنبول. قل لها هذه بقلاوه اسطنبول معناها. Das ist بقلاوة اسطنبول. Istanbul, والله. هذه نتاع اسطنبول يا سيدي. شفتوا كيفاش قاعدة تتلم في العجينه؟ تزيد الفرينة بشوية وتلم العجينة بالفرينه. كها قداش خذينا هنا؟ خذيت 700 غرام شربت الفرينة. تفرق انت والباكو. علاش ديما ما نعطيوش فرينه بالضبط؟ خاطر كل واحد الفرينة نتاعو، ثم اللي فرينه تشرب والفرينه اللي ما تشربش. يعني هي تاخذ من رطل ل 700 غرام حسب نوع الفرينة اللي عندكم. وكبر العظمة، خاطر هنا كيما تعرف. وكبر العظمة زاده كيف كيف. تو باش نعجنو. Voilà، فتها في النشا مليح وحلتها هكا مدورة، ريتوها؟ هاك هذه كعبة، هي قصت بالعين، بسم الله ما شاء الله عليها، مرأة كبيرة هكا وعندها خبرة في الموضوع. ما وزنتش، أنا نتخيل أنتم تاخذوا قدم قد قد. في النشاء نزلت عليها وحطتها فوق الأخرى. شفتوا كيفاش كل مرة تقص واحدة وتحلها في النشا وتحطها فوق الأخرى. عندنا برشا. Voilà، هذه العجينة متاعنا باش نخليوها ترتاح على جنب، نصيف ساعة، نص ساعة ترتاح العجينة، ترتاح واحنا لا ترتاح. صابني جيت عجينة، نص ساعة ونرجعوا. لا القطر اي شنو قداش به؟ هذايا الكاس نتاع 250 مليلتر، 3 كيسان سكر و4 ماء. OK، 3 كيسان 250 مليلتر سكر و4 كيسان ماء، ومن بعد قطرات. و3 قطرات قارص، 3 قطرات قارص. voilà، هاكي تحل فيهم بالقلقال، حلتهم اما مش برشا فوق النشا. الخدمة الكل بالنشا، وكالعادة تحطهم فوق بعضهم، تركحهم فوق بعضهم. شفتوا كيفاش؟ voilà، ها تهزها وتحلها فوق النشا. النشا بالباهي حاطة معناها بالقدا نشا، معناها كمية متاع نشا محترمة مش شوية. صباح الخير. وتحل ومن بعد تحطها فوق بعضها. باهي، شفتوها كي حلتها هنا، ماهيش كبيرة برشا، ماهيش معناها جويدة ياسر وماهيش خشينة، ça va هكاكا نتاع quelques millimètres. وتغلف بالنشاء، يعني كمية النشاء اللي تخدم بها راهي كمية نشاء محترمة بالباهي، معناها معبية بالنشاء. sachet هاكي لهنا، هيك sachet نظيفة باش ما تشعدش. وتوا خذيت كعبتين حطيتهم فوق بعضهم لهنا، زوز ورقات فوق بعضهم، ولفت بالنشاء، وباش تبدا تحل. من المفروض انها تحل توا الحلة الكبيره. تهز بالكعبة وتحط النشاء. هذا قداش عندنا توا؟ ثلاثة كعبات لهنا. Drei Stück. Drei Stück، ثلاثة كعبات، وباش تحلهم لهنا. البنات راهو ما تبخلوش بالنشاء، يعني النشاء بالباهي. به، هذيك قلقال صغرون جويد. مش قلقال هذا. عصا، عصا صغرونة جويدة. بسم الله، ولفت وباش تحل. voilà، شفتوها كيفاش تخدم فيها، كيفاش تلفها، تلفهم ثلاثة من بعضهم ونشاء، وتنزل وتعاود تحل. قاعدة قاعدة ترقاق الكعبة، قاعدة ترقاق بشوية. عندنا لهنا رطل زبدة حيوانية. voilà، هاكم 250 250 رطل زبدة حيوانية اللي باش نكملوا نخدموا بها البقلاوة. ولا عندنا ورقة فيلو دياري تجيبوراك هذايا زاده. Einmal zusammen machen. Souverän. Ja. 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 نجي ها؟ لا. قلت ما تجيش امان. المرة الجاية نعملوا بوراك. مرة أخرى. ما تجيش عندنا. الفاكهة ما تاكلش برشا يا جماعة، شفتها كيفاش رشان. وباش تلف، لفو لفو لفو، لفتو وعوجتو ونحطوه في الطبق. voilà، وهذايا البقلاوه متاعنا كيفاش كملناها هاك. هوب، توا باش نذوبوا الزبدة على النار، نذوبوها كما العادة، زبدتنا عادة. هذايا شفتوه كيفاه جاري جاري، ابيض وجاري. باش نذوب الزبدة تو، الزبدة باش نذوبوها وباش نحيو لها الكشكوشه الفوقانيه، نخليوها ساعة تذوب، ومن بعد نبداو ننظفوها من الفوق، نحيو لها الكشكوشه اللي باش تطلع، هذيك كشكوشه الزبدة الكل. شفتوها هي كيفاش قاعدة تذوب، والحليب نتاعها يطلع على الوجه يعمل كشكوشه. هذيك الحليب الابيض الكل واللي عامل كشكوشه كله باش نحيوه، ما نخليوهش. ها هوك هيك كله، هيك كله يتنحى، الابيض الفوقاني يتنحى. قصنا فيها الغاز، voilà، وباش ننظفوها هاكي توا باش تبدا تنحي الكشكوشه. اللي فوق الزبدة اللي هي الحليب هذيك. كيف تعرفوا الزبدة بالحليب، bien sûr الحليب يطلع الفوق والزيت يقعد اللوطه. احنا حاشنا كان بالزيت. voilà، باش نحيو كشكوشة الزبدة الفوقانية. هاي كي بدات تنضاف الزبدة، شفتوها؟ ثما différence ظاهرة واضحة وصريحة بين قبل ما ننظفوها من الفوق وبعد ما نظفناها. عندنا لهنا زبدة نظيف، زيت، صبت كاس تاي زيت عادي نباتي في وسط الزبدة، كاس تاي زيت نباتي في وسط الزبدة. هاك ريتوها كيفاش نظيفة مريقلة مخدومة، زادت فيها كاس زيت نباتي. وتو باش تسقي بها البقلاوة من غادي. نشوفوها كيفاش باش تعمل. تصب في الزبدة، فوق البقلاوة. تصب بالباهي d'une manière généreuse، معناها تسقيها بالكدا. شفتوا كيفاش الزبدة في الطبق موجودة بكثافة، معناها مش تدهن دهنان. هي déjà ال 250 غرام زبدة اللي عملتهم استعملتهم الكل، 250 غرام زبدة وكاس تاي زيت الكل حطتها. معناها تعطيك احساس انه العجينة باش تتقلاها في الزبدة والزيت هذيك في وسط ال four. باه توا نجيو للقصان. هاي تتقص قبل ما تدخل ال four، شفتوها؟ تقصها قبل ما تدخلها لل four. قصوا الكعبة قد ما تحبوا انتم، كبر الكعبة متاعكم، تحبوها كبيرة تحبوها صغيرة متوسطة، هكاك انتم مهمتكم، انتم واش تحبوا. بس جعت ها؟ لا خطيرة العملية. سمية تعرف خطر موت، جوع لبنى خطر، ما معاهوش لعبة. جوعي خايب، جوعي كافر انا. معناها احنا تو باش نخليوها هكا 15 دقيقة. الزبدة اللي حطيناها هذيك الكل في وسط الطبق، العجينة تو باش تشربها ربع ساعة ترتاح، تشرب الزبدة نتاعها تشعد، ومن بعد ندخلوها للفرن بعضنا. يلا فهمتك. باهي الحرارة 220 درجة، الغاز من الفوق واللوطة، تاخذ حتى النص ساعة. عينكم ميزانكم طلوا عليها كيف تطيب تفهموها، على خاطر تشموا الريحة وتلقاوها تحمر. تنتبعوها ونراها من بعضنا كيفاش تطلع. يا جماعة ما نحكي لكمش على الريحة، الريحة عالمية. شوفوا محلاها ال couleur هايلة. هيا وتو باش نصبوا لها الشحور. فستق machen، مش من فستق نرشوا عليه الفستق من الفوق تجي مزيانة. شفتوني كيفاش وليت نفهم على المعنى يا بنات؟ تحسوني قاعدة نفهم معناها، مش كي المرة الأولى بديت نفهم شوية ال consistance نتاع الشحور. شفتوه أبيض ودوب اللي بدا يشد روحه طايب على نار هادية. تحسوا شحور نتاع اللي تشحر به tout ce qui est gâteau. هاي هي ريت كي تعمل شحور الجاتو، شحور الكيك. هذه تقعد حتى لين تشرب الشحور نتاعها هكا ولا؟ يا البنات كان تشوفوا الريحة تهبل. ندوقوا يعني بداية الشيء يعني سخونة أما بنينة، بنينة برشا. سمية شفتوها؟ تو كي ذقت خاطر هي حطت ولفت، يعني دار الطبقات اللي يخدمونا فيها اللي يبيعون. عالمية. اما هيك مش باش تقعد لين تبرد، هي تفتح الباب وتنطلق شوب. اللي يحب يزيد من تو قبل يكمل جماعة اللغة. انا باش نمشي توا نزيد. Magnifique. باهي، هاكم شفتوا الفيديو كيفاش ثم الطريقة بالتفصيل من البداية للنهاية. راهي بنينة عالمية اقتصادية. تبارتاجيو الفيديو، تحطوا les j'aime وتحطوا commentaire مع بعضنا الناس واحدة واحدة، ونخلطوا ال 130. لا احنا في 130، نخلطوا ال 150 في ظرف أسبوع. نعمل عليكم وتعالوا نقول لكم bye. بنينة. هذاك فارق. الورقة عالمية. لا لا، الورقة عالمية، ما الحشو غلط. صحيح ولا لا؟ ما الورقة عالمية. شفتوها تتقص بالساهل. تشكرات. احنا ما تعرفي في ثقافتنا الزوزه ما تجيش في البقلاوه هذيك. والله نعملها بالزوزه انا.